يحكي وياها على الفيس وعلى الفايبر وما ترد. شنو بعدها زعلانة؟ احسن شي خل اخابرها. عذرا، رقم الهاتف المطلوب مغلق حاليا، يرجى إعادة المحاولة فيما بعد. كان قافلته، شكلها ما تريد تحكي وياي. يدخل على بروفايلها على الفيس ويشوف صور وكتابات. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله يرحمك، بعدك بشبابك. شنو هاي، لعبة جديدة منها؟ الله يصبرنا على اخبالها. احسن شي اخابر اختها. الو، وين هاي العوبة؟ شنو تتفاول على روح حتى صالح؟ قول يا اخي تفتح تليفون حتى لو زعلان مني. لا، ما راح تزعل بعد منك. شنو قصدك؟ بربك مو الشقة، وين صحيح هي؟ محمد، اختي راحت وما ترجع بعد، الموت خير. شنو هالشقة؟ اكيد تشاقون. هاي اللعبة حتى صالحها مو؟ يلا روح صحيح، صحيح مشتاق لها. ترى راحت بدون شقة، كنا عشان ناس صغيرون عرفنا. خلص كافي كافي الشقة. قولي انا اسف، قولي انا اسف لان زعلتها، ليه ما راح ازعلها مرة ثانية. قولي لها ما اقدر على زعلها. صالحتها قبل لا تروح، هسه بعد ما يفيد الحكي، اللي راح راح. مر شريط ذكريات مقبالة بثواني، يتذكر كل لحظة إقبال منها، يتذكر شقاهم وضحكهم، يتذكر الأيام الحلوة والمرة اللي عاشوها سوية، واللي زاد الصدمة أكثر من حكت وياه آخر مرة قالت له لا تزعلني، أخاف أموت وأنا زعلانة منك. نصيحة مني، لا تزعل إنسان تحبه، هو اليوم يمك بس يجوز الباكر مو يمك.